بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معنا غسالة توب لود LG 10 كيلو. كان العميل بيشتكي ان الغسالة في الغسيل وفي العصر بتعمل صوت، وحددنا العيب بفضل الله ان هو من الجرابوكس، وكان عاوز يتغير وقلنا نعمل له صيانة الحين ما يتغير، وعملنا له الصيانة وهو شغال دلوقتي. للاستفسار او طلب الخدمة رجاء التواصل على ارقامنا او زيارة صفحات غسالتي على السوشيال ميديا او زيارة الموقع الالكتروني. غسالتي